Good morning، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. البارح كي كنت فاتحة live في تيك توك واحد نص ساعة برك درت هذاك ال live، قلت لكم باللي شريت حوايج تاع cosmétique، يعني خرجت كنت نشري ورجعت للدار باش نوريكم، ما لحقتش نوريكم. so اليوم راني خارجه كما قلت لكم في ال channel تاعي، اللي مش متبع channel يتبع channel، نحط كلش لتماك. كما قلت لكم راني خارجه ورايحه للقناه. قلت قبل ما نروح نوريكم كما يقولوا خاطيني بصح هما يقولوا مشترياتي. voilà، نوريكم واش شريت من عنده. هذا امين بورجوا، امين هذا ça fait 4 نشري عليه، هو في رغايه، ça fait 4 سنين وانا نشري. كل ما نحب نشري حاجة originale نروح لعند خويا. وهذا ما يعنيش انه عندي la marque تاعي ما نهضرش على حوايج واحد اخرين يقدروا يفيدكم، لا بالعكس، انا ماذا بيا كاع نستفادوا. سقسوني بزاف على la peau تاعي، سقسوني بزاف على ال make up، foundation، واش راني نستعمل واش ما نستعملش. وريت لكم من قبل، mais دوك نزيد نوريكم الحوايج اللي شريتها. so let's go. voilà، شامبو هذه نحبها بزاف، الفيف، نموت عليها، بصح ما على باليش، c'est la première fois حنسيي الموف، ما على باليش دير، مازال ما قريتش عليها. هذه كامل تعرفوها اكيد، ثاني جبتها من عنده. هذه la crème اللي قلت لكم عليها، déjà استعملت منها. هذه la crème اللي حكيت لكم عليها، قلت لكم باللي نديرها la peau تاعي، نديرها في الصباح ونديرها في العشية. صراحة كي ما نكونش خارجه، كي نكون خارجه ما نحبش نستعملها مع باش نخاف تحرق لي وجهي مع الشمس وهكا. voilà، الرموش déjà استعملت منهم لصاحبتي سوسو كنت رايحة العرس، استعملت لها هادو، خرجوا عليها بزاف شابين، خفاف على العين، بزاف هايلين. سوسو ما تحبش بزاف les faux cils، من هادو خرجوا عليها. okay، جبت من عنده كيكو، جبت من هذا شفتو من قبل، هذا جبته جديد البارح. Foundation هذه كاع خفيفة جبتها، Fit Me، كاع خفيفة خلاص جبتها، sinon انا عندي ال foundations اللي نستعملهم ما نستعملهم. concealer، جبت concealer واحد اخر في ال nude. عنده SHEGLAM. وشنو تاني؟ Même les accessoires هادوما جبت بزاف، جبتها في باربي. نوريكم حاجة تضحكوا. bon، ما شريتش على جال هادي، شغل حبيت هادو لي لداخل وما لقيتش boîte واحدة اخرى، donc اضطريت نجيبها البوليس. okay، شنو تاني؟ نوريكم كامل واش جبت من عنده. جبت هادو ميو، شوفوا ميو ميو هادو شحال شابين، هادو جبتو من عنده. هادي انا طيرت هادوكا، عاد نلصقها، انا طيرت، انا فرصتها هادي وريتها. شوفوا هذا شحال cute، شحال نحب هاد les accessoires هادو في البحر، في la plage، وايد يطلع هايلة. وكاين هادو، bon هادو راهم يجوا معاهم، البارح كنت دايرتهم في الليل. نحب هاد les accessoires، ما باش est-ce que نتوما كيما انا ولا لا، mais نحبهم بزاف بزاف بزاف. voilà، شابين صح؟ oh my god، حبيت. so thank you so much الاخ الامين. صافي شحال وانا نحب نوريكم واش نشري من عنده دائما. هادو تاني شريتهم من عنده، بزاف هايلين هادو، سيتهم من قبل وجبتهم من عنده هاد المرة، parce que من قبل سيتهم من عند صاحبتي. donc thank you so much خويا امين على انك قاعد تجيب لنا في حوايج بزاف هايلين، بزاف شابين، وراك عارف بلي انت خونا وعزيز علينا، وماشي اول مرة وماشي اخر مرة، انت دائما نشري عليك حتى كرهت لك حياتك. بالمناسبة نحكوا في طريقنا باش ما نعاودوش نديرو بزاف الفيديو. voilà، هادو les lentilles اللي انا نستعمل فيهم، هاد la marque وبس، هاد la marque وبس. راني نطاقيكم la page تاعها كيما نطاقيكم la page تاع خويا امين. عندي غير شوفوا شحال من collection بعثت لي كاملة، ها نوريكم. ها ها les couleurs كاع بعثتهم لي انا، صافي شحال بعثت لي déjà من سنين وزدت بعثت لي هذه المرة. ها ها ما شاء الله عليه، هادو كامل تاعها وما نستعملش غيرهم، نستعمل غير في هادي تاعها، مش نستعمل في واحد اخرين. donc هي تاني نقولها merci beaucoup. البارح حكيت معاها، قالت لي بلي عندي collection بزاف هايلة، so. راني قاعدة نستنى في ال collection تاعك باش نديرهم. هيا نخليكم دوكا نروح نماكيي، كي نخلص نوريكم ال look تاعي البسيط. راح نخدم، مش راح ندير، مش راح العرس يعني. Bye.